عندها كتنعسي لي التليفون راه في ال live ما كيبغيش ماشي بحال les vidéos. بحال هكاك. دابا هبطي هكايا باش نوري ليهم. شفتو كي كيجي؟ خصني هذا ندير فيه. شفتو كي كيجي تبارك الله، ها القوام ديالو شفتو كيجي خوتي احسن من ديال الحانوت. هوينات بساطين موجودين في كل دار، يعني راه ما تاكلوا هذيك القريعه كتشريها ما عرفت 260 ولا ما عرفت 300 ولا شحال دايرة. انا من الدار اللي كيجيبوا لي شي بعض، ماشي انا ما عرفتش شحال دايرة. المهم ما كتشبعك كاع، دغيا كتساليها. اما هادي تبارك الله شوف شحال عطاني. لا كثير عالم جدا. انا الطريقة اللي كنديرو معتمدة عندنا. شفتو كيجي القوام ديالو كيجي يا سلام يا سلام، والمذاق والله الا واعر واعر واعر. المهم اللي شافوه في ال live يديروا يجربوا يرد عليا. دابا انا بنتي بغيت دير شلاضه الجرده، الجرده ديك الشلاضه ديال الجرده راه معروفة. قالت لك ماما غنجيبو، قلت لها صايبي في الدار حسن لك، حيت هذاك ديال الدار يعني كتجيبو كيكون قليل القريعه ما كتقدك ما والو، هما عزيز عليهم المايونيز كيعجبهم. صافي قلت لها نديرو في الدار حسن. شفتو اخويا كي كيجي غدوق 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 غرين بديري به مع الروز. هاي خلينا حط الكاس هنا باش ما يتفتح لك ولا شي حاجة. شفتو اخوتي شحال عطاني تبارك الله، راه زلافه زلافه دوك الكبارات، راكم عارفين هاد الزلاف قداش، راه ماشي الحجم الصغير، الحجم الكبير هذا راه ما تاكل. شفتو هذا غناكلو منه مازال غيشيط، غنديرو في قريعه وغنديرو في الثلاجة ان شاء الله حتى نحتاجو ثاني في شي وصفه ان شاء الله. شكرا اخوتي على les likes ديالكم، الله يحفظكم ليا، شكرا. البصله البصله، ايوا كنت بغيت نقول لهم شكرا على البصمة ديالكم، ونقول لهم البصله، حتى البصله راه زينة، مالها البصله، البصله راه مغذيه. راه الخبز درتو في بلاصتو، هذا هو. عندك العافية، تقيس لك الكوكوط. شي نهار ان شاء الله نشاركو فيديو وننزلو في القناة ان شاء الله. هاد المايونيز هذا قديم، هذاك امتى حنا الفيديو راه قديم صاحبتي، خصنا نعاودوه ثاني. كاينين الناس اللي يلاه التحقوا بينا، يلاه دخلوا عندنا، يلاه جدادين مازال في القناة، مازال ما هذوك راه كنتو لحتو شي عام هادي. تنمير تنونا يتم اعزان. بغيتكم اخوتي تكتبوا لي غير تعليق، واش التعليق مبلوكيه ولا محبوسة ولا حتى واحد ما كيكتب، هادشي اللي بغيت نفهم. الله يجازيكم بخير، الا كان شي محسن يكتب لي واش التعليق كاينه ولا ما كايناش. شي فاعل خير، شي واحد يحب فيكم يدير الخير يكتب لي تعليق، نشوف واش كيطلعوا التعليق ولا، حيت انا من قبيلة اخر تعليق عندي هو ديال محمد فاش قال لك كلا مقروط، حبه مقروط من يلا دخلوا عندي قبيلة سلموا ومشاو فين. هي لا حيدي يديك، غطي ديري لي غطا غلقتو. كنت غنعرف واش التعليق كيطلعوا لي ولا ما كيطلعوش، حيت انا محبسين عندي، يعني حتى واحد ما كيعلق ولا غير انا اللي طالعين محبوسين عندي. يلا شي واحد.